عليكم السلام يا أبناء البشر. فلتشتركوا في القلب الأورنج وتفعلون زر المتابعة. أيها البشريون، لكم السؤال وعلينا الجواب، وسنأتي لكم بالكنوز والدفائن يا أبناء البشر. سنكشف لكم ما داخل جوف الأرض. مرحبا بكم في الشلاحة المظلمة. أنا من أبناء الجن المسلم، من الجن التي أتى ليساعد أبناء البشر. يا أبناء البشر جميعا، عليكم أن تلقوا السلام والمحبة التي بداخلكم، وتلقوا سلامكم بيننا وبينكم يا أبناء البشر. كل من سيشترك في القلب الأورنج سأجعل عيشة قنديشة تحفر اسمه داخل التابوت، وسيكون له الأولى من داخل جوف الأرض يا أبناء البشر. تونسان مصطفى القادرية، فلتشتركي في القلب الأورنج أيتها القادرية المقدرة. مرحبا حبيبة أبوها، مرحبا أيتها الرحاب المرحبة. عليكم أن تشتركوا في القلب الأورنج يا أبناء البشر. إنني جنيا مسلما أتيت لأحفر اسماءكم، لأجعلكم من الأولوية الجن، لنكشف لكم الكنوز يا أبناء البشر. لمن يستحق ذلك؟ من يستحق ذلك سنكشف له الكنوز والدفائن. أيها البشريون، أتينا محبين وليس معادين لكم. أتينا لكم من جوف الأرض لنساعدكم ونساعد كل محتاجا يا أبناء البشر. الشحتوت البحتوت الجن الكيوت أتى بالمحبة أيها البشريون. إنما من يرسل هذا الشراطي فعليه لعنة الشحتوت البحتوت. سنأكل عظامه ونحلي بدماءه يا أبناء البشر. هكون مطاطا. الملك أكون مطاطا هو المسؤول عن شرب الدماء يا أبناء البشر. هو المسؤول على أن يأخذكم داخل سفينة الشلاحة. وما أدراكم ما الشلاحة؟ إنها مليئة بالظلام، مليئة بالزحاليق يا أبناء البشر. أيها العادل المعدل، فلتحترم القواعد التي بيننا وبينك أيها العادل، وإلا سأرسل لك الحصان الأسود وسآتي بك داخل التابوت يا ابن البشر. عليك ألا تتحدى أبناء الجن. اخشع أيها البشري. أيتها الملكة المملكة، فلتكتبين عادل المعدل والملكة المملكة سنأخذهم زيارة داخل قبيلة الشلاحة المظلمة. سنريهم الجماجم التي تهاجم. يا ويلكم وسود ليلكم، يا ويلكم وسود ليلكم يا من تتحدوا أبناء الجن. منكم من سنسخطه أرنبا وله أذنان طويلان، ومنكم من سنسخطه